ما تقوليش برك راطيت مانشستر غالاتا سراي. تعرف هذاك اللي يقول لك مباراة من ايام الزمن الجميل ومش حتقدر تغمض عين، déjà علاش راني نعيي فيك؟ ارواح معنا تشوف، ارواح. افتح عينك مليح لهنا، كاين انطوني وماكتوميني راهم في وضعية 2 ضد 2. السامع défenseur تاع غالاتا سراي شوف كيف هو يشرع على برونو، راه وحده بالك. بصح la course اللي دارها بيساكا في demi-espace اخلط بها كاع الاوراق، كما يقول لك دامه joueur تاع غالاتا سراي في نجا وفتح la ligne de passe لبرونو. توريرا خرج عليه retard، ما لقى هويلاند ودار course باش يعاود يديها في la zone 14. ساشا بوي ما كانش عنده حل غير يخرج عليه، كي خرج عليه خلى غراناتشو في دارو، libéré برونو داها وراه، contrôle ب la droite خبط ب la gauche. شوف ال public تاع غالاتا سراي يهبط هنا ما يحكماش. بصح عليك دير في سمير يا خو، calme وراني هنا وحنا نميلو ما نطيحوش. اكبر يا خو، زيد حل عينك. لوك شو يلعب مع ليندولوف ويقولوا بيدو لعب المرابط، بصح حنا ميرتانس غلق له على مرابط ما يقدرش. زياش طاح عليه واللي petit extérieur نحاه وقدر يخرج برونو malgré كانوا 3 ضد 2 وكان dos au but. شفت جوده اللعب؟ برونو كي قصد هويلاند بلاصة روحو ما بين les deux défenseurs، défenseur اللي كان جهة برونو خاف يطيح عليه يخلي بلاصتو فارغة ياكل له ظهره هويلاند، retardé شوية مالا برونو ضربو ببليه، شد شو وين راح تخبط طول لا. ومن بعد لحقت عند زياش ونانا، قابلني ونقابلك قبل كاس افريقيا 2-1. صح زيد شوف لهنا في ميسك علاش طاح مرابط هنا بين ماكتوميني وليندلوف باش يكونوا 3 ضد 2، هكذا يقدروا يطلعوا بالون ساهل. رجلو ماكتوميني ما بين الخطوط قدر يدور à l'aise، كان عنده l'espace، décrocha برونو في demi-espace في المساحة النصفيه، وبيساكا حكم ال wide area حكم طرف الملعب، ومن بعد ماكتوميني زاد décrocha في la zone centrale، اتاكاو كاع les trois zones تاع ستاد. برونو مشى بها زوج خطوات باش يجيب défenseur وي libérer بيساكا اللي دار ال overlap. انجيلينو دار شاف déjà ماكتوميني croisa بينه وبين défenseur، خلاص كلاك بوبي دالو دارو خبط فتح البيساكا حطوه لداخل ثلاثه. قال لك زياش موراها ما شبعش حب يزيد، واش كاين تما؟ كاين اونانا. هاتو نعاودو نشوفوا البيت هذا. اونانا هنا واقف مليح، لحقت la balle ما قاستش بيساكا، واش كاين؟ ليزار الحارس الذي يحتاجه لحارس لسان حال جماهير اليونايتد. يا اخو قلت لك البيت ما تغيسش يا اخي، شاموتي يا اخي، اروح اروح. اونانا موهبة كبيرة، ان شاء الله يلحق العلالي ويطيح مع هذوك العلالي وما يزيدش يولي كاع. بزاف اونانا بزاف، كل ماتش هكذا. شوف لهنا غلطة سراي خارجين بالبالون في ساعة وما راح نقضي الايام ودو ابا وفرح. هاي صاي برونو راه غلق ال retour لل défenseur باش ما يوليش صاحبو، زعما باش يديريجي لعبه. وين راح diriger؟ شوف joueur تاع غلطة سراي كيفاش طاح في demi-espace، سحب عليه l'arrière باش ي libérer صاحبو فارغ كيما كان الحال، ومن بعد دار appel de balle فتح بها la ligne de passe لزياش اللي لقى l'attaquant ديالو حبيبنا، والله ما قصر كاع orienta ال contrôle. هذه اونانا خلينا باينة لداخل.